البنات اليوم جولة جديدة في المارك. نشوف واش كاين جديد. هادو كانوا 16 ردوهم 12. سي دي بينوار افيك دي شوسيت. هادو سي دي بينوار مي قصار اوليو ديال 12 ردوهم 8. هادو اوليو دو 12 ردوهم 6 باش تشوفوا الثمن. داكشي باش نكماسو لكم اليوم غير لي برومو. هادو ديال البنات، ها الكميمات، ها الجياب، فيهم الجياب الطولة صافا. نقحزو هكا شويه باش تشوفو الطول ديالو. شوفو الطول كان في المارون. هذا حتى هو اوليو 12 دارولو 6. هانتوما الكميمات دايرين. شوفو حتى لا ماتيغ عملوا لكم من الداخل. اسقونين كاينين هادو حتى هما اوليو 10 دايرلهم 6. هادو قصار وهادو طوال. هادو اوليو 6 دايرلهم 4. الوان كما كتشوفوا. هانتوما تا هادو 4 اورو اوليو 6 اورو. شوفوا الالوان. هادو تقاشر نقصلهم 20 سنتيم. هما دو 80. هذا اوس دو كويت عبارة 100% كوتون 18 اورو اوليو 22. هاد الموديل هذا كاين ها هو اوليو 16 اورو 8 اورو. هذا اون بلاص جوبونس لا دو بلاص. ها لي شوسيتا في الكحل هما دو 80. هادو 3. كاين هذا بور لي في اوليو 11 اورو 7 اورو. كاين هاد لا كولور هذا كاين الكري كما كتشوفوا. هادو حتى هما البنات اوليو 14 دايرلهم 10. كاين لا كولور هذا. كاين هذا البيج الثمن ديالو بعدا يفوت 10 اورو. هادو ديال البنيات 1 اورو اوليو 2 اورو. هما دارو هذا 3 اورو اوليو 5. هادو ب1 تا هما ها هو 1 اورو. هادو لي بلو تا هما ب1 اورو. هما دايرين دغيا. المهم غنحاول نصورلكم لي برومو اليوم. هذا شوسور اوليو دو 17 دايرلو 12 ديال البنات. هادو ديال البنات هما 10 اورو اوليو 15 اورو والثمن. هادي اوليو 13 دارو لها 10. هي زوينه هادي الشكل ديالها. ولي طاي فيها لي طاي من 32 حتى ل 38. هادي لي كاسكيت 23 اورو 50. المهم هادو لي كون اللي بغا البنيت هما جوج كاين البيض والبيج ب 1 اورو 50. كاين هاد الشكل هذا تخدمي به في التليفون حتى هذا 1 اورو 50. كاينين في البلو هما حتى هادو 1 اورو 50 بلو بلون. هادو ديال البنات الصغار حيت هادوك اللي شفنا قبيله كانوا ب 10 شويه كبار. هادو صغار 9 اورو. ها هي اوليو دو 12. كاين الكري وكاين البلون كاسي ولا البيج. هادو بالنسبه للرجال هما لي فيست دايرين لها 30 اورو اوليو 40. هاي الثمن ديالها. هاد البنيات كاع صغار ديال بيبي هنايا راه شحال فيها 18 24 موا. كتبدا من 6 موا دايرين لها 7 اورو. هي 7 اورو ليو دو 11. هادو غادي نصورهم عجبوني. هادو جوج صغيورين 6 9 موا. ثمن 13 اورو. هانتوما هما لي شوسيت 2 اورو.
au lieu de 3€. كان في بلو بالنسبة للغارسون هادية، والبنات البنات الغوص كان هاد الموديل هذا تا هو فيه 3 هادو لي مونطو صغيورين هادو للبيبي 10. هاد ديال الدراري هاهي وليو 10 دارلهم 6. الشكل ديالهم راه سخونين من الداخل. هادو واش نقصولهم حتى هما دارلهم 9. الشكل ديالهم زوين هذا. هادو لي باركا ديال الدراري 6 هادي 3 4 12€ كدير وليو 16. كاينه في البري كاينه في البلو. كان هذا الموديل هذا تا هو ناقصين تا هو 10 تمام. هذا الثمن ديالو كاين في البري وكاين في البلو تا هو 10. هذه بيجامه فيها جوج، هادو بياس 7€ وليو 14 ناقصين لها نص. نوريكم الموديل ديالها ها هو كتشوف. هادو لي بونطالون ديال الدراري ديال الرجال. هاد الدراري ما دارلهم 5€ وليو 8€. في هاد اللون وفي هاد اللون هذا بول وليو 11 دارلهم 6. هما راه شبكة ديال الدراري هادو. ديال الرجال تخفيتو هادو لا ماشي رجال، الولاد الكبار مراهقين 6€. لي شوسور هانتوما باش تشوفو. قلت لكم غندير لكم اليوم لي برومو. تمينة واش تبان 10€. هادو 6€ وليو 9. ها هما كاين في الكحل وكاين في الزرق. هادو 10€ وليو 14. الشكل ديالهم هادو 6€ هاد الدراري. هالو ريش لوبه. نشوف هادي من هنا طاحت. ها هي هزيتها. هادي 10 ماشي 6. هادو لي سويت ديال الرجال دارلهم 9€. شوفو الثمن ها هو شوفي هنا هو حاطين ها هو الثمن. لي صاك ديال الفي ها هما كاين في الكحل 7€. كاين في الباج وكاين في الكحل. هذا ب7€. ها هو الثمن ديالو ليو 14. هذا دارلو 4€ وليو 8€. ها هو الشكل ديالو. دايرتو ديالو بحال النيلون. كاين هادو 6€. هادو نديرهم انا و 50. كانوا على موضه دي شحال هادي ما ولاو. ولا 8€. البيض بيجامه اوليو 18
داروا لها 13 الشكل ديالها. هادو لي غيرلاند هي 9 اورو او ليو 12 ديك لا بواط ديالها. كاين هادو اللي كيبغيو شي ديكوراسيون هاهما سولهم. هاد لتحت راه كاينه واحد الحاجه ما عرفتش شنو هي لا بواط. ها الشمعه ها هي لو 50 هادو دارلهم 6. معرفتش علاش لي زوطخ دارلهم 9 لان اللي غلط كانت الونفير راه 6 اورو ليو 9 اورو. هادو لي بول انا 50. هاد لي بول عجبوني هادو زوينين. مشكل حنا حيت ما كنديروش السابان فين غنعلقوهم. انا جاتني فكره ندير بهم الريدو نديرهم للريدو. عجبني اللون ديال عجبوني بصراحه. كان في هذا اللون كان في ضحكوا عليا قلت لكم نديرهم للريدو. كان في هذا اللون هذا والله زوينين ما بالعقيق. انا 50 لي دو. حتى هادي فيها الداخل الكيرلاند 4 اورو او ليو دو 5 اورو. راه من الداخل هي وحده محلوله فيها الداخل هادي شوميز 4 اورو او ليو 9 اورو. فيها الكمام ولي ليجي ما كتبينش. هاد الطول صافا شويه وصافي. هاك شويه باش تشوفوا الطوله ديالها. هادو لي بونطالون ديال لي فام دار لهم 8 اورو. هاكا مجياب في الكريف الماعون. كاين هاد الموديل هذا لو 17 داير لنا 9 اورو. شويه باش تشوفوا الموديل كيداير. ها لا برومو ديالو. هاد لي شوميز ها هما 9 اورو. هادو شويه طوال. هادو 7 اورو. هادو دون لو 35 داير لا 25. ها هي كانوا كدايرين جبيبات الانتيريور فيها الجيب كتجيب على برا وفيها الكابيش ديالها. انا لي سوتيان كوش هادو 2 اورو. تا هاد الموديل هذا 2 اورو. بهذا الشيء اللي كان. هادو هما الاثمنه اللي كاينين اليوم. هادو هما لي برومو اللي كاينين. نتمنى ان شاء الله تكون نالت الاعجاب ديالكم ومرحبا بكم.